السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم ويحمينا، يرزقكم ويرزقنا، ويعافينا ويعافيكم، ويحمينا ويحميكم. قولوا آمين. هلا رجعت لكم بفيديو جديد عن أكلة كثير طيبة بدها تعجبكم وسهلة كثير، هي الجاتو بالبردقان. هلا أنا عندي الجاتو مثل ما شايفين، هذا مقسوم مقطع خالص، اشتريته من السوق اسمه باوند كيك. بدي البردقان متعصير والعزوزه، لان هلا بدي اورجيكم شلون طالعوا ان البردقانه معود بردقان. وبدنا المسكربون، هذا هي عباره مثل القشطه، بتيجي جاهزه كثير منيحه. شايفين شلون طعمتها؟ طعمه القشطه. بدنا اياها نحط لها سكر، وهلا بنركب الكيك مع بعضه، برجيكم اياها خطوه خطوه. فبتقشروها مشان تقيموا القشر منها، شايفين شلون؟ بعدين بتغموا عليها شوي مشان تطلع بس بلا القشر تبعها، والعصير بنستخدمه اللي بيطلع منها. شايفين شلون؟ فهلا بيجي هيك باخذ وحده من هون وحده من هون، تطلع الحز. شايفين؟ طلع الحز بلا القشر. فهلا هيك بساوي كله ضمه داير، والباقي باخذه مشان اعصره احطه هون عصير برتقان. شايفين شلون؟ هيك وهيك بلا القشر. تم هيك بدورها وهي اخر وحده. هلا بعصرها البقيه هون بالصحن، وباخذ العصير هذا بدي اياه لانه، ولا بحطه هون. هلا بجيب صحن وبحط فيهم قطع جاتو، بصفهم. شايفين شلون؟ وهلا بخلط الكريمه مع السكر. هون عندي 7 معالق كريمه مع السكر. هلا باخذ عصير برتقان، بحط شوي شوي على الجاتو، بشربه. وبحط الكريمه على الوش. اذا لقيتها شويه صعبه تنفرد، حطوها بالميكرويف شوي. هلا شو بنساوي؟ بنساوي طبقه ثانيه فوقها جاتو، وبنعيد نفس الطريقه، بنحط عليها بردقان والقشطه. هلا على نار واطيه شوي بنسخن المعودات، وبنحط لهم عصير البردقان، خلينا على النار نخليه يسمك شوي. هلا بنزين الجاتو ببردقانات مثل ما بدكم ديزاين. شايفين؟ كثير سريع، ما بده شيء. اللهم صل على النبي. سمكنا المعودات. هلا بنحطه هنا على وش الجاتو، بعدين نحطه بالبراد شوي. مثل ما شايفين كيك سريع ولا احلى منه. ان شاء الله يعجبكم. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اذا عندكم سؤال ابعثوا لنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.